الحاجة الوحيدة اللي تخاف منها اللي توصلك في هذه الدنيا، تخاف إلا صحة تروح لك. ما تبقى كل شيء عوضه ربي، سواء رزق ولا زوجة ولا أولاد ولا أي حاجة. ما لا دير في راسك بلي كاينين ناس باش يديروا الخير يديروا ألف حساب، باسكو يخافوا لا يفقروا. كاين ناس مدوا كاع حقهم ربي، عمرهم لا ديكلاروا ولا خافوا من الفقر، باسكو راهم عارفين باللي الرزاق ربي وعندهم عقيدة بالله عز وجل. ديروا في ريسانكم باللي في هذه الدنيا حتى حاجة ما تدوم، كاين دايما الله في ملكه، ما تبقى يربحوا. والله ما نندم على واحد، على هنايا كي دريت وقف معايا، على هنا مين كنت محتاج حوس عليا ولا سقسي عليا، مش عليه الله غالب يسمح لي قد ما ينجم، باسكو انا نهار اللي كنت تحت الارض ما كانش اللي يحفر على جالي وبغى يجبدني، زادوا ردموني. انا ما غلطنيش خسارتي، باسكو نعرف لساني هو سبابي. جميع اللي عندكني نحكي له سراري، بصح الحمد لله ديت قاعده كلمتي هي راس مالي. دير في راسك بلي انا والديا ما علمونيش نطمح في الفاني. السلام عليكم. زوج وجوه قلت لهم سي نورمال، واحد للاحباب واحد للكلاب، راك فاهم؟ شعل الذواب نعود في جيب لك هذه حركه هي فلان. احنا صفري دارت علينا الدنيا وتقدرت علينا الحمد لله. نتوما قاع درتو معاها، كاش قاع واحد عقل على شبعه ولا على وقفه، ما فيكمش قاع درها تاع خير. صح معليش، تلك الايام نداويها بين الناس، انت تعرف وانا نعرف، والراجل فينا يستحق. المنافق يخطط بنية الشر، الحقود هو اللي يهتم بالأمر، الجاهل يصدق ويأكد الخبر، الغبي يسارع بإعادة النشر، الأبله يحكي بها ويخبر، والعالم يبحث عن مصدر، والعاقل يسمع ويشوف بلا ما يهدر، والحكيم يميز ويحلل ويدبر. راك فاهم؟ Je n'ai pas besoin de tout le monde dans ma vie. J'ai juste besoin de quelques personnes qui me comprennent vraiment. Ne juge pas mes choix sans connaître mes choix. Crois vraiment que chaque personne doit traverser quelque chose qui la détruit complètement pour découvrir qui elle est réellement. Mon passé et mes circonstances ont pu influencer qui je suis, mais je suis également responsable de qui je deviens. Je crois que je dois essayer d'être le parent de mon avenir plutôt que d'être le descendant de mon passé. Le rejet est mieux que d'attendre pour rien. J'ai fini par être ma propre lumière. Je n'éclaire plus que les bas. À force d'éclairer les autres. الكلام إليك هو الأخطر من قائل الكلام نفسه. ليش؟ قائل الكلام مجرد جبان يخرس فقط في حضورك، وذلك يعطيك هيبة وأفضلية بين المجموعة. أما ناقل الكلام هو يشعرك بالأمان وبيحسسك إنه هو مقرب منك، فأنت بترتاح له، فبتصير تبادله أسرارك، بمسك هاي الأسرار وبنشرها مع بعض الإضافات. عن هوية الإنسان تعرف عليها: الاسم ماء مهين تراب وطين، الوظيفة عبد عند رب العالمين، الإقامة الحالية أيام قلائل على ظهر الأرض، الأعداء 4، النفس، الدنيا، الشيطان، الهوى، الطريق اتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني، المؤهل شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، الإقامة الدائمة إما في الجنة أو في النار، محطة المغادرة الحياة الدنيا، محطة الوصول القبر، أول منازل الآخرة، ثم جنة أو نار، موعد الإقلاع وما تدري نفس بأي أرض تموت، موعد الحضور وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، الأمتعة المسموح بها 2 متر من القماش الأبيض، العمل المقدم ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة، سواء حسنة أو سيئة، ما سوى ذلك لا يسمح باصطحابه في الرحلة، ما يسمح بوصوله للمسافر بعد الإقلاع، صدقة جارية، دعاء الولد الصالح، علم ينتفع به، اللهم أحسن خاتمتنا، اللهم وادخلنا جنتك. السلام عليكم.
الفقر هو الإذلال المستمر، حيث يتحول الإنسان إلى عبد لمتطلبات الحياة الأساسية. في الفقر يصبح البقاء نفسه معركة يومية لا مجال فيها للكرامة. يقول فريدريك نيتشه: الفقر هو أقصى أشكال العبودية، حيث يصبح كل يوم تحديا للبقاء، ينهك النفس ويشوه الكرامة، فيحول كل لحظة من الحياة إلى صراع مرير من أجل لقمة العيش. ويضيف جان بول سارتر: الفقر يسلب الإنسان حقه في الحلم، يجبره على العيش في واقع لا يترك له مكانا للخيال ولا للمستقبل. ويؤكد فيودور دوستويفسكي: الفقر يجعل الأحداث البسيطة معقدة ومؤلمة. في الفقر يفقد الإنسان هيبته واحترامه، ويشعر أن الحياة لا تطاق، كأن كل لحظة تصبح عبئا لا يحتمل.